السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع سهل جدا وبسيط لكن جميل جدا ومميز في نفس الوقت لعمل مفرش سرير او بطانية بيبي او شال او بلوزة او كارديجان او شنطة. يعني نقدر نستخدمه في كافة الاستخدامات، وممكن كمان نعمل منه مفرش للسفرة باستخدام الخيوط الخاصة بمفارش السفرة. فكرة النهاردة اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم، وما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك، ده خيط هيمالايا افريداي بيبي لوكس مع ابرة رقم 3.5 ملم. وطبعا نوع الخيط اللي هتستخدميه المتوفر عندك، سواء هتكوني شنطة هتستخدمي خيوط الشنط، لو هتكوني مفرش للسفرة تستخدمي الخيوط الخاصة بمفارش السفرة، مفرش للسرير وهو كذلك. بنستخدم بقى في السرير الصوف او القطن على حسب ما احنا حابين، والملابس بنستخدم بردك الصوف او القطن على حسب الموسم او على حسب ما انت بردك بتحبي تستخدمي خيوط للملابس. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هبتدي اكون مجموعة من السلاسل، بسيب مسافة من الخيط وابتدي الف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده. ادخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. مربعنا النهاردة احنا ممكن نشتغل البطانية كلها بلون واحد، وممكن نشتغل كل مربع بلون، او نشتغل البطانية بلونين مختلفين، يعني نكون مربع كده ومربع كده وهكذا. يعني زي ما انتوا حابين تقدروا تشكلوا في الالوان او تعملوها سادة. علشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بسم الله الرحمن الرحيم واخرج منها 1 2 3 4 5 6 7 8. هسيب السبع سلاسل الاولى واروح اللي هي طبعا الاولى بالنسبه لي دلوقتي اللي هي اخر 7 سلاسل، واروح للسلسله الاولى اللي هي رقم 8 من تحت كده. ادخل في الحلقه الاماميه اسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزلقه طرف خيط البدايه زي ما احنا شايفين بجيبه في خلف السلاسل وابتدي اشتغل. هبتدي اشتغل 8 غرزة كلاستر. طيب غرزة كلاستر بشتغلها ازاي؟ في البداية اول غرزة لينا هشتغل 1 2 3 سلسلة، وهعتبرها غرزة عمود بلفة معايا من اول غرزة كلاستر، وكل غرزة من الغرز هشتغل فيها 3 عمود. طيب دلوقتي انا معايا اول عمود ومعايا حلقة، هلف الخيط بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة حلقتين دول اللي احنا دخلنا وخرجنا بيهم، والحلقه الاساسيه الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه دي معايا على الابره بالاضافه للحلقه الاساسيه. هرجع تاني الف الخيط على الابره ادخل نفس الفراغ الف الخيط واسحب واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين 1 2 واخلي الاخيره كده بقى معايا 1 2 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم هما 3 1 2 3. هاخد 3 سلاسل مسافه 1 2 3 الشكل ده اهو، وبعد كده هروح اكون غرزة كلاستر تانية. اول غرزة طبعا انا اعتبرت ال3 سلاسل الاولى هي اول عمود منها، اما الغرزة رقم 2 فهنشتغلها كلاستر طبيعية بقى من بدايتها لاخرها. هنشوف دلوقتي ازاي. بيكون عندي الحلقة الاساسية بلف الخيط بيكون كده معايا حلقتين، هنزل فراغي اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاساسية معايا للعمود، الف الخيط تاني وادخل اعمل تاني عمود لغاية نصه، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره ثالث مره اللي هو ثالث عمود بلف الخيط على الابره مره وادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره من العمود. كده بقى معايا الحلقه الاساسيه اللي كانت معايا على الابره اساسا، والثلاث حلقات بتوع الثلاث عمود اللي احنا اشتغلناهم لغايه نصهم هلف الخيط واخرج منهم هما الثلاثه مره واحده. هقفل المكان عندي هنا بسلسله وهاخد سلسله واحده بس مسافه. يبقى السلسله اللي قفلت بيها الاولى دي اللي قفلت بيها غرزه الكلاستر، اما سلسله رقم 2 دي المسافه بتاعتي. هنا قفلت بسلسله واخدت سلسلتين مسافه يا بنات. هرجع اكون كمان غرزه كلاستر. احنا اتفقنا هنكون كام غرزه؟ 8 كده. عمود 2 3 معايا 4 حلقات بلف الخيط واخرج منهم كلهم، مره باخد سلسله مسافه ومره باخد سلسلتين، بقفل غرزة الكلاستر وباخد سلسلتين بعدها 1 2. ارجع اكون كلاستر بعدها سلسلة، كلاستر بعدها 3 سلاسل، كلاستر سلسلة، كلاستر 3 سلاسل، لغاية ما بكون معايا 8 غرزة كلاستر. هكمل السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده في نهاية السطر هروح لاول غرزة كلاستر بدخل فوقيها وبقفل بغرزة منزلقة. طيب هبتدي اشتغل فوق الثلاث سلاسل الجايين دول، بروح بمنزلقه لغايه عندهم وابتدي اشتغل نكون بقى المربع بتاعنا.
في المكان اللي فيه 3 سلاسل دايما هشتغل زاوية مكونة من 2 كلاستر ما بينهم 3 سلاسل، وبعد كده بروح اشتغل في السلسلتين 3 عمود بلفة. بس عشان اروح من مكان لمكان باخد سلسلتين مسافة. هرتفع 1 2 3 وهكمل غرزة الكلاستر الاولى كده 2 3 ونقفل الغرزة بالشكل دوت، وهاخد سلسلتين مسافة 1 2 وكمان مرة في نفس الفراغ 1 2 3. معايا 4 حلقات بلف الخيط واخرج منهم ونقفل الغرزة، وهاخد سلسلتين مسافة 1 2. هروح بقى للفراغ اللي فيه سلسلتين هنا دول، اللي هي طبعا سلسلة عفوا، وهشتغل 3 عمود بلفة بس عمود لغاية اخره 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2 كمان مرة في نفس الفراغ 3 سلسلتين 1 2. وهروح اشتغل غرزة كلاستر 1 2 3 نقفلها وناخد سلسلتين وارجع تاني في نفس الفراغ اشتغل كمان غرزة كلاستر يعني زاوية 1 2 3 ونقفلها وباخد سلسلتين 1 2. طيب انا عندي دلوقتي بصوا بقت كده زاوية، المكان ده فيه 3 عمود، اما هنا زاوية من غرزتين كلاستر وهنا زاوية من غرزتين كلاستر. هرجع اشتغل هنا 3 عمود بلفة 1 2 3 سلسلتين مسافة 1 2. ما بين كل فراغ بشتغل فيه والفراغ اللي بعده سلسلتين مسافة. هنا هكون غرزتين كلاستر ما بينهم سلسلتين، هنا هكون 3 عمود. وطبعا عشان اروح اشتغل هنا اخدت سلسلتين، هشتغل كلاستر سلسلتين كلاستر، ارجع اخد سلسلتين 3 عمود في الفراغ ده، سلسلتين زاوية فيها كلاستر سلسلتين كلاستر سلسلتين وبعد كده 3 عمود سلسلتين، وهرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده اكتمل السطر بتاعنا في 3 سلسلة ارتفاع او فوق الغرزة الكلاستر الاولى بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. بردك هرجع تاني واكرر واشتغل فوق الزاوية، همشي بمنزلقة لغاية ال3 سلاسل وابتدي اكون زاوية زي الزاوية اللي تحت بالظبط. طيب ايه رأيكم احنا لو مش حابين نبتدي غرزة الكلاستر ب3 سلاسل، هرتفع سلسلة وهشتغل 3 عمود بلفة بالشكل ده كده 1 2 3. وهعتبر السلسلة دي هي كانت بس مجرد ايه ارتفاعي كأنها مسند بالظبط تخليني اقدر اشتغل الغرزة بشكل ايه طبيعي. وبقفل وباخد سلسلتين 1 2 وارجع تاني اكون غرزة كلاستر. يا اما ترتفعوا بقى 3 سلاسل وتكونوا غرزتين بعدها، او ترتفعوا سلسلة واحدة وتكونوا 3 غرز مع بعض كده 2 3. معانا 4 حلقات بنقفلهم كلهم مع بعض او بنسحبهم كلهم مع بعض، وبقفل بغرزة وباخد سلسلتين مسافة 1 2، يعني كأني باخد 3 سلاسل مسافة يا بنات. طيب هنا دلوقتي كان عندي تحت سلسلتين، هشتغل فوق كل سلسلة منهم عمود بلفة. في الحلقة الخلفية بدخل اهو بصوا، بدخل في باك لوب اشتغل العمود كده 1 والسلسلة اللي بعدها كمان رقم 2 كده 2. هيقابلني 3 عمود بلفة، بشتغل فوق كل عمود منهم عمود بلفة 1 1 2 3. تاني برجع يقابلني سلسلتين، هشتغل فوقيهم 2 عمود، فوق كل سلسلة منهم عمود بلفة 1 1 2. احنا ممكن نشتغل من تحت السلاسل على طول يا بنات كده. طيب اصبح دلوقتي عدد الاعمدة معايا كام؟ انا هنا الزوايا دايما هتكون زي ما هي كلاستر سلسلتين كلاستر، اما عدد الاعمدة بيزيد معايا لان كل السلسلتين اللي احنا خدناهم دول ما بين الزاوية دي وما رحت المكان اللي رحت اشتغل فيه اخدت سلسلتين. في السطر اللي جاي بشتغل فوق السلسلتين دول اعمدة، وهكذا في كل سطر برتفعه بشتغل فوق السلاسل اللي باخدها ايه اعمدة. كان عندي عدد الاعمدة تحت 1 2 3، زدنا 2 من هنا و2 من هنا، يبقى عندي 1 2 3 4 5 6 7 7 لاني كان عندي 3 وزودت 4 يبقى 7. خلاص يا بنات
اخد سلسلتين، 1 2. وعرفنا السلسلتين دول بناخدهم ليه؟ علشان خاطر في السطر اللي جاي بنشتغل عليهم اعمدة وبيزيد معايا مساحة المربع. هدخل فوق ال3 سلاسل اشتغل كلاستر، سلسلتين كلاستر، 1 2 3، وبقفل غرزة الكلاستر وبقفل فوقيها بسلسلة وباخد سلسلتين مسافة، 1 2. اكون كلاستر تانية فوق ال3 سلاسل واكمل الزاوية، 1 2 3، ونقفلها وناخد سلسلتين، 1 2. ارجع دلوقتي هيقابلني تاني، بكرر هيقابلني سلسلتين، 3 عمود، سلسلتين، بشتغل فوق السلسلتين عمودين، والتلاتة عمود 3 عمود، والسلسلتين عمودين، يبقوا معايا 7 عمود بلفة. في الجزء ده اشتغلت فوق السلاسل نفسها، مفيش مشكلة برضك اني انزل من تحت السلاسل واشتغل الاعمدة كده، 1 من تحت السلسلتين اهو، 2، وفوق الاعمدة اعمدة، 3 4 5، وفوق السلسلتين عمودين يبقى 6 7. ايوه ما بقى تفضلوا ان انتوا تشتغلوا فوق الحلقة الخلفية من السلسلة بالطريقة دي، او انك تشتغلي على طول فوق السلاسل زي ما احنا شايفين بالطريقة دي. الطريقة اللي سهلة او اللي تريحك تقدري تشتغل بيها، الاتنين مش هيكونوا فيهم اي خطأ، الاتنين خلاص هيدونا نفس النتيجة. سلسلتين مسافة، 1 2، وبروح اشتغل زاوية مكونة من كلاستر، سلسلتين كلاستر، سلسلتين، وبشتغل 7 عمود. وعرفنا طبعا ال7 عمود بيكون مكانهم فين، 2 عمود فوق السلسلتين، و3 عمود فوق ال3 عمود، و2 عمود فوق السلسلتين. وبكمل بقى السطر بتاعي لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. وطريقتنا بداية طبعا من السطر دوت للسطر الاخير، ايا كان عدد السطور اللي انت حباها، بنشتغل من 5 ل10 ل12، ممكن تشتغلي 16، اي عدد حباه. ممكن تكوني البطانية كلها لو بطانية بيبي او مفرش من مربع واحد، وتفضلي ترتفعي بنفس الطريقة اللي بنرتفع بيها دي لغاية ما توصلي لحجم المفرش او البطانية اللي انت حباه او المربع اللي انت حباه بنفس الطريقة. هكمل السطر ده وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني كده في نهاية السطر بعد ما خلصت اخر مجموعة مكونة من 7 عمود. اخدت سلسلتين واروح فوق غرزة الكلاستر، السلسلة اهي اللي قفلنا بيها، وبقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. ارجع تاني هشتغل فوق الزاوية، يعني بمشي لغاية السلاسل بمنزلقة وارتفع 1 2 3، وهكمل غرزة الكلاستر الاولى. وبشتغل طبعا فوق السلاسل زاوية مكونة من 2 كلاستر ما بينهم سلسلتين كده، 2 3. نقفل الغرزة وناخد سلسلتين، 1 2، واكون غرزة كلاستر تانية، 1 2 3. نقفلها وناخد سلسلتين، 1 2، والسلسلتين دول طبعا احنا عارفين ان احنا هنشتغل فيهم فوق اعمدة. طيب تحت كنا بنشتغل، انا عندي هنا سلسلتين هشتغل فوقيهم عمودين، وعندي 1 2 3 4 5 6 7 هشتغل فوقيهم 7 عمود، والسلسلتين كمان عمودين، يعني عندي 1 2 و7 يبقوا 9، و2 كمان يبقوا 11. نبتدي نشتغل 1، وكل سطر عندي كل مجموعة هتزيد 4 عمود كده، 1 2 فوق السلسلتين، وبعد كده 7 عمود، 3 4 5 6 7 8 9، والسلسلتين كده 10 11. اصبحت المجموعة معايا هنا اهي زي ما احنا شايفين، 11 بدل 7، وفوق الزاوية زاوية زيها مكونة من كلاستر، سلسلتين كلاستر. عشان اروح من المكان ده للمكان دوت عشان اشتغل في الزاوية باخد سلسلتين مسافة، 1 2، واروح اشتغل الزاوية بتاعتي. غرزة الكلاستر ممكن نقفلها بطريقة تانية يا بنات. نبتدي معايا حلقة، بلف الخيط وبدخل، اسحب الخيط واخرج، اخرج من حلقتين واخلي الحلقة، الف الخيط ادخل، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي حلقة،
الف الخيط وادخل تالت مرة، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخرج، كده معايا 4 حلقات. احنا طبعا في كل الغرز اللي اشتغلناها دلوقتي مع بعض كنت بلف الخيط واخرج من ال4 كلهم مرة واحدة مع بعض. اما الطريقة التانية ان بخرج من 3، 1 2 3، واخلي الاتنين الاخرانيين بخرج فيهم ايه كده مع بعض. اصبح عندي كده عندي حرف في، بدل ما هي تكون سلسلة بس لا عندي حرف في كامل زي ما احنا شايفين. وفي الحالة دي هاخد سلسلتين بس مسافة 1 2. ليه؟ لاني عندي رأس للغرزة خاص بيها هي. تاني هكمل الغرزة التانية في نفس الفراغ كده 1 2 3، معايا 4 حلقات، الف الخيط واخرج من 3، اتبقوا 2 الف الخيط واخرج منهم. انا بفضل الطريقه دي عامه في الشغل لاني بتحدد لي بدل ما بشتغل بقى سلسله فوق الغرزه وارجع اشتغل سلسلتين، لا بتحدد لي المكان بتاعي خلاص ان هي فوق الغرزه، ما بحتاجش اشتغل السلسله، وبتكون هي من نفسها كده قفلناها بالخطوه الزياده اللي احنا بنعملها. وباخد بعدها السلسلتين مباشره 1 2، وبكرر بنفس الطريقه لغايه ما بوصل ايه لنهايه السطر، ان فوق السلسلتين بشتغل عمودين، فوق الاعمده بشتغل اعمده ايا كان عددهم بقى، فوق سلسلتين عمودين، بعد كده باخد سلسلتين واروح اشتغل فوق الزاويه زاويه مكونه من كلاستر، سلسلتين كلاستر، وهكذا طبعا لغايه ما بوصل الى نهايه السطر. وبعد كده ببتدي ارتفع عدد السطور اللي انا حباه. زي ما قلت لكم نقدر نكون بطانيه مربعات، او طبعا اي شيء بنشتغله سواء شنطه او مفرش او شال او اي حاجه طبعا بتشتغليها من وحدتنا النهارده. وممكن نشتغلها قطعه واحده لو انت عايزه تعملي حاجه كبيره بنفس الطريقه بنفس النظام، ما فيهاش اي شغل او فكره جديده، فكرتها زي ما احنا شايفين ثابته وبسيطه. فوق الاعمده بيكون اعمده، الزياده بتيجي من ايه؟ بتيجي من السلسلتين اللي هنا والسلسلتين اللي هنا بنزودهم فوقيهم بردك بنشتغل اعمده. اما الزوايا بتكون ثابته فوقيها كلاستر، غرزتين سلسله كلاستر، وهكذا. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة. وطريقة التشبيك للوحدات بتكون باستخدام غرزة المنزلقة، وشرحناها قبل كده في فيديو خاص بيها، او باستخدام الخيط والإبرة. لو طبعا بتحبي تشتغلي بالخيط والإبرة بتكون اسهل وابسط. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة، ومش هطول عليكي لان كل السطور اللي هنشتغلها بعد كده هي تكرار لنفس السطور اللي احنا اشتغلناها. اتمنى ان فكرة الفيديو تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وكمان ما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.